بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه. اللهم اغفر له وارحمه وعافه واعف عنه وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. وأكرم نزله ووسع مدخله واغسله بالماء والثلج والبرد. ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. ونقه من الخطايا كما نقيت الثوب الأبيض من الدنس. وأبدله دارا خيرا من داره. وأبدله دارا خيرا من داره. وأهلا خيرا من أهله. وأهلا خيرا من أهله. وزوجا خيرا من زوجه. وزوجا خيرا من زوجه. وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار. وأدخله الجنة وأعذه من عذاب القبر ومن عذاب النار.